السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة هنعمل مع بعض تزيين التورتة الحلوة دي. التورتة دي كنت عاملاها بمناسبة عيد ميلاد بنتي كارما. انا التملي بشتريها من بره وكده، بس قلت المرة دي اما اجربها في البيت واشوف إيه شكلها وايه رد فعلهم فيها بالتورته يعني. المهم هم فرحوا قوي وعجبتهم قوي شكلها، وطعمها كان جميل جدا، وطعمه كانش يفرق عن اللي بره خالص يعني. المهم عملت 2 كيكة، واحدة بالشوكولاتة واحدة بالفانيليا، وقسمت كل واحدة لطبقتين. جبت الطبقة الأولى الفانيليا وحطيت عليها موس الشوكولاتة. أنا كنت موس الشوكولاتة وطريقة الكيكة هنزلها لكم في فيديو تاني. آه برضو مرة هبقى اعمل لكم موس الشوكولاته ازاي بتتعمل، سهل خالص في البيت وطعمه جميل جدا جدا. المهم حطيت اول حاجه طبقه الفانيليا، وحطيت عليها شوكولاته، وحطيت شوكولاته شيبس كمان، وحطيت الطبقه التانية يعني واحده ورا واحده. المهم بعدين لحد ما خلصت الطبقات كلها وغلفتها بالكريم شانتيه وجلستها كلها كده اهو. وما ترهقيش نفسك في التجليس جامد يعني، كده كده هتدارى كل حاجة، هيتدارى بالتزيين وكده زي ما انتوا شايفين يعني. انا ما ما ضغطتش عليها جامد في التجليس. المهم جبت كريمة وحطيت عليها اللون الاخضر، وحطيتها في كيس حلواني، ونزلت عليها ورسمت كده في الجوانب زي فروع الشجر كده. وبرضو جبت كريمة وحطيت عليها لون بامبا، عملت نظام تنقيط كده كأنه ورد. المهم وعملت نظام وردات كده من فوق على التورتة، وجبت كريسبي ورشيت عليها من فوق كده، وجبت شوكولاتة كمان وسيحتها، وبعدين حطيتها في الفريزر وكسرتها وعملتها حطيتها كده من فوق، وكتبت عليها اسم كل سنة وانتي طيبة. بس ما تاخدوش بالكم في كلمة وانتي عشان هي اتلخبطت مني، معلش بقى. حاجة يعني بدائية كده، بس التورتة كان شكلها حلو وعجبتني قوي، وطعمها كان لذيذ جدا جدا جدا. هو كل حاجة كان جميل جدا جدا جدا، وعجبت الأولاد جامد، وما كانش يفرق في الطعم خالص عن بره. والتزيين كان حاجة كده على قد الايد وحلوة قوي، بس الصراحة عجبتني. هو التصوير ممكن ما كانش واضح شوية، بس انا برضو كنت من حقي اعمل الوردات اللي من فوق كبيرة شوية. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد كل ما انزل حاجة جديدة. وما تنسوش تعملوا لي اللايك الحلو بتاعكم، وكمان كومنت لذيذ من الكومنتات الحلوة بتاعتكم.